على قناة وفاء سميرة. اليوم جيتكم بجوج وصفات اللي هي الحريرة المغربية اللي طويلة ديال رمضان ما نقدروش نستغناو عليها، واحد جوج مملحات بعجين واحد اللي كيجي شي حاجه زوينه بزاف. دخلوا معايا لا فيديو لطريقه التحضير والمقادير وفرجه ممتعه، والسلام عليكم. دابا ندوزو للمقادير. غادي ناخذ هكا هشوار نديرو فيه، عندي هنايا 6 ديال المطيشات اللي غادي نطحنهم. نحيد لهم غير هذا الراس، غنطحنهم مزيان. اللي عنده طوماط سوغيز حتى هي يديرها بحال هكا، حتى هي كتجي زوينه. بحال هكا غادي نطحنها مزيان. نضيف هادي غادي ندير 1 لتر ديال الماء. غادي ناخذ طنجره ديال الضغط كوكوت، غنخوي فيها هاد المطيشه. غادي نضيف هنايا عندي الكرافس اللي جامدين، يعني تقريبا هكا زليفه صغيره، تقريبا شي 3 المعالق. عندي قزبر هنايا والمعدنوس، عندي زليفه صغيره ديال الحمص، عندي قطعات هكا ديال اللحم اختياريه، اللي ما عندوش ما يديرهمش. عندي واحد 2 معالق كبار ديال العدس اللي نقيته بطبيعه الحال وغسلته وخليته واحد شويه في الماء. عندي هنايا 2 عويدات ديال القرفه، واحد المعلقه صغيره ديال الخرقوم، هذا سكنجبير، عندي معلقه صغيره ديال الخرقوم، عندي معلقه صغيره ديال الابزار. غندير واحد راس معلقه ديال القرفه، كتعجبني كتجي هاد الحريره بها وغزاله نتمنى تجربوها ان شاء الله. عندي الملح على حسب الذوق. غادي نعاود نضيف واحد السيترو هكاك ديال الماء، يعني طرونس ديال الماء. دابا غادي ندي الخليط ديالي نسد عليه، وان شاء الله من بعد ما يطيب ليا الحمص نتلاقاو ان شاء الله منين نبغيو نكملوا فيها المقادير. دوزو المقادير. عندي كاسونس هنايا ديال الحليب اللي دفيته، كيف ما كنقول بغيتو تضاعفوا الكميه ضاعفوها. عندي نص كاس ديال الزيت العاديه، واحد المعلقه كبيره هكا ديال الخميره فوريه، يعني غادي ندير 4 من هاد الصغيورين. عندي واحد الرشيشه ديال سنيده غير بحال هكا، اللي بغى يدير معلقه، انا ما كنبغيش ندير كاع هاد السكر. غادي نسم بالثومه غبره هكا، غير راس معلقه هكا حيت راه مجهده. اللي بغى ينسم بالبافو يديرو حتى هو. عندي واحد الابيض بيضه، والاصفر خليته متزين. هذا هو باش عبرت الحليب كاس ونص.
نخلط هادشي مزيان. نضيف الملح على حسب الذوق، وعندي الدقيق على حسب الخليط. انا غندير واحد الساندويتشات على شكل باطو. غادي نبدا نضيف الدقيق شوي بشوي وانا كنحرك. بحال هكا. العجينه ما تكونش مرخوفه وما تكونش قاصحه. هاد العجين ديال هاد المعجنات هكا كتجي زوينه زوينه بزاف. انا كندير غير كميه هكا للفطور، ولا بقات شي حاجه راه كيتسحروا بها. ما كنبغيش نكثر باش ما نضيعوش بزاف في الماكله. قياس بحال هكا. نبقى كنضيف وانا كنخلط. دابا غندير يدي بحال هكا باش نعرف القوام اللي غادي نحصل عليه. وهذا العجين يكون معتمد عندكم، يعني ساهل وبمكونات اللي بسيطه، وتستعملوه في اي حاجه عندكم، سواء باغيت عمر، سواء هكا خبيزات صغيورين، بطيبيطات، اي حاجه. كيجي هذا العجين زوين زوين بزاف، معتمد عندي شحال من طريقه، ولكن هذا كيجيني عملي زوين. يعني ما كتحكمي في الكميه اللي بغيتي ديري. كنظن بركه من الدقيق. هذا هو القوام، ما تكونش جاريه وما تكونش قاصحه بحال هكا. دابا انا غادي نخليها حتى تضاعف الحجم ديالها، نغطيها وندوز نحضر الحشو باش غادي نعمر. من بعد ما خليت العجين ديالي يخمر، غادي ندوز. عندي هنايا جوج ديال البصلات اللي غادي نطحنهم. اللي غنطحنهم هكا رقاق. كنعتذر على الصوت ديال الكوكوت، راه فيها الحريره اللي حضرت معكم. غادي ناخذ هاد البصله، درتها رقيقه. هاد البصله الحريف كتجي زوينه، اولا البارو الا كاين، كيجي في هاد المملحات هكا كيجيو زوينين. وهاد المملحات غنديرهم بلا صوص بيشاميل والفرماج. عندي هنايا لاداند اللي مقطع رقيق، قطعته رقيق بزاف. غنضيف عليه عندي كاس خليط ما بين هكا نص كاس ما بين الزيت روميه والزيت عاديه. تقريبا غنضيف غير شويه. عندي هنايا الخرقوم، عندي واحد هكا معلقه صغيره ديال الهريسه، عندي شويه ديال التحميره، وشويه هذاك السكنجبير اللي درت عفوا، وهذا الخرقوم البلدي. عندي هنايا التوابل ديال الشاورما، غندير واحد المعلقه هكا صغيره. كيتباعوا هاد التوابل تاع الحوت، ديال البصيله، ديال البيتزا، اي حاجه بغيتوها راه دابا تبارك الله متوفره عند هذوك اللي كيبيعوا داكشي الحلويات. عندي هنايا واحد راس معلقه هكا، هاد المعلقه راه صغيره ديال الثومه غبره، اللي عنده الثومه الاخرى يديرها. دابا غناخذ هاد الشيء غنشحرو مزيان حتى يطيب ليا داك الدجاج، ونضيف ليه شويه ديال القزبور ومعدنوس في الاخير. واللي بغى يضيف الزيتون
في المرحله الاخرى الزيتون كحل راه كيجي رائع في هكا في العمارات، في الحشو ديال المملحات كيجي زوين زوين بزاف. واللي كيبغي الخضر يدير الخضر. دابا انا غنتي هادشي نشحرو مزيان. وعندي التزيين، عندي فلفله شديتي غير وحده، درتها فوق البوطه شويتها، غادي نقشرها ان شاء الله. هانتوما معايا مرحله بمرحله على ما يطيب لي هادشي وندوزو نحضروا لاصوص بيشاميل. بعد ما طاب الحشو ديالي اللي كيجي هكا، دابا راه خليته باش يبرد. زدت فيه واحد هكا معلقه صغيره ديال صوص صوجا، غنخليه جانبا يبرد. غندوزو نحضروا لاصوص بيشاميل اللي كلشي تبارك الله راه كيعرف ليها، نشاركها معكم. غناخذ هنايا معلقه كبيره ديال الزبده بحال هكا، اي زبده متوفره عندكم ديروها. غنديها دابا باش تذوب. غنضيف عليها معلقه هكا عمره ديال الدقيق، ونضيف عليها السيترو ديال الحليب ما كاملش حيت عندي هادو غير قلال. غنضيف غير ما غنضيفش هاد السيترو كامل، او نقدر نضيفو نخليها عندي ماشي مشكل. وغنضيف ليها شويه الملح وشويه الابزار وواحد كوزه محكوكه. وان شاء الله نرجع معكم من بعد ما صاوبت لاصوص بيشاميل اللي كتجي على هكا. غنضيف لها شويه الابزار، واحد الكوزه، هي واحد شويه، واحد الحكيكه هكا ما نكثروهاش بحال هكا. غنضيف ليها الملح، وغنضيف ليها شويه الفرماج محكوك هكا، الفرماج الاحمر هو اللي عندي. غنخلط ونخليها حتى تبرد مزيان باش ما تقبش ليا العجينه. بالنسبه للعجينه ديالي هانتوما تبارك الله ما شاء الله راه خمرات. غادي ندوز باش نحضرها معكم. نخلي هادشي جانبا يبرد. الحشو ديالي ها هو كيبرد، ولاصوص ديالي هي. اللي بغى يدير لاصوص طوماط يديرها. انا مره كنديرها هكا بلاصوص بيشاميل، ومره كنديرها بلاصوص طوماط بحال هكا. ها هي واجده عندي لاصوص بيشاميل. غادي نخليها دابا جانبا على ما تبرد، وندوزو نحضروا هذا العجين ديالنا. اللاطات ديالي راه فرشتهم بالورق سولفيغيزي، عندي هنايا زويته. غادي ندهن يدي بالزيت ونخرج الهواء. هانتوما العجين ما كيكونش كيف ما قلت لكم، ما يكونش داير، ما يكونش قاصح وما يكونش جاري بحال هكا باش يجينا العجين ديالنا زوين. بحال هكا ونقطعهم كرات ملي هكا يكونوا غير صغيورين. العجينه راه خفيفه مهويه مزيان من الداخل. هانتوما الفقاعات بحال هكا. ودغيا كيحضروا بحال هاد المملحات هادو المعجنات، دغيا كيحضروا يعني تجلسوا حتى لاخر لحظه وتوجدوا ان شاء الله الفطور ديالكم اولا السحور، وكيجيو زوينين زوينين بزاف. المهم انا نشكر لكم التنعيه، ما نوفيش ليهم حقهم. نتمنى تجربوهم تردوا عليا ان شاء الله. دابا غادي ندوز هكا نشكل معكم. غنديرها هكا طويله باش نشكلوها على شكل باطو، نقرصوها من هاد الجنب. هانتوما اسهل ما يكون ونوركو على الداخل باش ما يجيناش غليظ. وحنايا كنجمعو في هاد الجوانب هكا بحال هكا كيجي الشكل ديالها. نجمعو الجوانب وهنايا نوركو عليه ونهزوها اللاطه ديالنا بحال هاد الشكل هكا. هانتوما لي باطو نديرها هنا حدايا، نشكل معكم واحده اخرى
نتوما العجينه راه ما كتلصق ما والو، ولكن في نفس الوقت راه مرخوفه. ونبدا هكا كنجمع وكنجي لهنا وكنجمع هاد الجوانب ونشكلها على شكل لي باطو هكا. راه غادي نثقبوهم من هنا باش ما يتنفخوش لينا، ونحط في اللاطه عندي. نشكل معكم الشكل الثاني اللي غادي ندير معكم. غناخذهم هكا، نقدر ندير فيهم بحال هكا، ندير شويه ديال الفرماج، اما ديروا موتزاريلا بحال هكا، غير باش ما يجيش كله عجينه، يجي منسم من الداخل بحال هكا. غنحطها في اللاطه ديالي حتى ترتاح ليا واحد شويه. عاد نرجع معكم نديروا فيها واحد الحفيره فين غادي نديروا الحشو ديالنا. نعاود معكم واحده اخرى. نتوما تبارك الله ما شاء الله، نتوما الفقاعات يعني العجينه ناجحه. تقدروا ديروا طريف هكا ديال الموتزاريلا، انا عندي الفرماج حاكه دايره هكا في بلاستيكات، ما عنديش صحيح بحال هكا. نخليوها ترتاح، عاد نجيو نعاودو نشكلوها. هادو غادي نعمرهم بالتمر، عفوا بالطول، وهادو غنعمرهم بالحشو اللي حضرت معكم، باش اللي ما كياكلش هكا البصله وهداك سميتو ما ياكلهمش. الاذواق تختلف، ماشي مشكل. اللي لقيناها غليظه بزاف نتوما بحال هكا نوركو عليها شوي، نخليوها ترتاح على ما نساليو هادو ونرجعوا ان شاء الله. من بعد ما كملت الكميه كامله اللي عندي، غناخذ هادو اللي دائريين، غناخذ كاس غندير ليه هاد القاع ديالو هكا في الزيت، وندور بحال هكا حتى يكونوا مرتاحين باش يبقاو في لا فورم ديالهم بحال هكا. اولا ديروهم في الدقيق بحال غير من الاحسن هكا الزيت بحال هكا نوركو عليهم حتى ندير واحد الحفيره بحال هكا. غادي ناخذوهم، غادي ندير لهم واحد التقيبات هنايا بحال هكا بالفورشيط، وهاد لي باطو حتى هما هكا لداخل. دابا غادي نشكل معكم الاولين. غناخذ لاصوص بيشاميل، هذا الطون عندي، مره نقاد لهم هكا الحاشيه ديالهم، هما راه غيدخلوا الفران راه غادي يعاودوا يتحلوا. غناخذ لاصوص بيشاميل، غنهز منها واحد المعلقه بحال هكا، غادي نسرحها بحال هكا. كيف ما قلت لكم يمكن لكم ديروا لاصوص طوماط، طيبوا لاصوص بحال ديال البيتزا وديروها هكا. بنادم هكا مره يغير، مره لاصوص طوماط، مره هكا صوص بيشاميل بحال هكا. وغناخذ الحشو ديالي غنخلطو هكا مزيان، واحد الرائحه زوينه بزاف. غناخذ نبقى نحط هنايا بحال هكا، نعمرهم نعاود نزيد نقاد الفورمه ديالهم بحال هكا، نسد دابا نكمل انا الكميه اللي عندي. بالنسبه للفرماج ما غنديروش ليهم دابا حتى طيب ليا العجينه ديالي،
وان شاء الله غادي ندهنهم باصفر البيض، ونرش عليهم الزنجلان اولا البافون اللي عندكم، وندخلهم يطيبوا. وان شاء الله نرجعوا الطبق الثاني اللي هو هذا. غناخذ لاصوص بيشاميل نيت، غنديرها في هذه الحفيره نفس الشكل اللي درنا لهادوك، غادي نديرها لهادو. والحشو اللي عجبكم ديروه، اللي عندكم وبغيتوه شي حشو هكا معتمد عندكم، ما تقيدوش بهذا الشيء اللي كندير انايا، يعني الحشو الاختياري لكم بحال هكا. وغادي ندير فيهم طون بحال هكا، وحتى هما غادي نزين، غادي ندهنهم باصفر البيض، ونرشهم شويه ديال البافو اولا الزنجلان الاسود بحال هكا. كتجي واحد المذاق رائع رائع، زوين زوين بزاف. نتمنى تجربوا بحال هاد الاطباق دي ساهلين، ما كياخذوش منكم وقت بزاف اولا مجهود. بحال هكا. دابا غادي ندهنهم، نكمل الحشو ديال الاخرين وندهنهم، ونشعل عليهم الفران 180 درجه بحال غنطيب الخبز، غير نقص عليهم ما نجهدش باش يطيبوا حتى من الداخل. وان شاء الله نتلاقاو في الطبق النهائي. بعد ما طابوا ليا المملحات ديالي هانتوما كتيجيو محمرين ومفشفشين مزيان. دابا هاد اللي سميتهم انا لي باطو اللي على شكل اوفال، درت ليهم شويه ديال هذا ديال الفلفله اللي قلت لكم شويت، هادو درت لهم شويه ديال الفرماج، غنزينهم بشويه هكا ديال المعدنوس من الفوق، وندخلهم الفران باقي شاعل كيطيبوا ليا الاخرين، غير يذوب هذا الفرماج ونخرجهم. حتى هادو غادي نزيد عليهم الفرماج بحال هكا. وندخلهم غير يذوب الفرماج ونخرجهم، وان شاء الله نتلاقاو في الطبق النهائي. من بعد ما طاب ليا الحمص وطابت هذيك اللحمه اللي درت دوك القريضات هانتوما، واحد الرائحه يا سلام. غناخذ عندي هنايا زلافه ديال الرز صغيره، بالنسبه لكم اي حاجه ديروا شعريه، ديروا هذاك الحمصه، اي حاجه ديروها. عندي هنايا الشعريه ديال السفه اللي رقيقه بحال هكا كتجي رائعه وزوينه، وعندي واحد زليفه هكا صغيره ديال الفول اللي غسلته حتى هو. هذا الفول نخليه هو الاخراني، كيجي واحد المذاق خطير كيجي بالحريره. دابا غادي نخلي كلشي يطيب ليا، راه ما باقيش زدت فيها الماء فاش طاب الحمص وطاب هذاك سميتو درت يطرا ونص، هو فاش طاب كلشي غادي نخليها حتى طيب ليا مزيان، يطيبوا هاد الفول والروز والشعريات السفه. عاد نضيف ليها مركز ديال الطماطم، وان شاء الله نتلاقاو ملي نبغي نضيفوا ليها. السلام عليكم، رجعت معكم من بعد ما طابوا الاطباق ديالي اللي هما مملحات بواحد العجينه اللي كتجي زوينه بزاف، والحريره اللي كتجي شي حاجه رائعه كتجي زوينه بزاف. ضفت ليها كيف ما قلت لكم واحد 2 المعالق نتاع المركز ديال الطماطم، وتقريبا 4 المعالق نتاع الدقيق باش دورتها. شي حاجه كتجي زوينه بزاف. نتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. وهذه هي مائده الافطار ديالنا. بالنسبه للبريوات راه عندي في القناه، بالنسبه للبوشنيخه تلقاو الرابط ديالها في صندوق الوصف، وبالنسبه للشباكيه وسلو وهاد لي سيجار ان شاء الله حتى هما راه غتلقاوهم في القناه. والسلام عليكم، واديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب، وعواشركم مبروكه مره اخرى.